الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ألا وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة إلا وصاحبها في النار أعاذني الله وإياكم منها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ندخرها ليوم يبعث ما في القبور ويحصل ما في الصدور، ليوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا المبعوث رحمة للعالمين ابتعثه الله عز وجل على فترة من الرسل وانقطاع من الزمن وضلالة من الدين ودنو من الساعة. ابتعثه الله عز وجل ليخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، ومن جو الأديان إلى عدل ورحمة الإسلام. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته وخير ما جزيت رسولا عن رسالته يا رب العالمين يا أحكم الحاكمين. نشهد وكفى بالله شهيدا أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه ربنا اليقين. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا رب في زمرته وتحت لوائه يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على فضل القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها ومفتاح الخيرات ومفتاحها يا رب العالمين. أحباب رسول الله، أتحييكم بتحية الجنة وتحية أهل الجنة في الجنة، فأقول السلام عليكم ورحمة الله. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا ومن الجنة مقعدا، ونسأل الله تعالى العلي العظيم أن يجعلني وإياكم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أحباب رسول الله، كما قال تعالى في الآيات التي قرأها علينا الشيخ في صلاة المغرب: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. وهذه المجالس وهذه الدروس وهذه المواعظ وهذه النصائح التي أنصح بها نفسي وإخواني وأعظ بها نفسي وإخواني وأذكر بها نفسي وإخواني هي من أبواب الخير. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. نحن نتكلم عن فضائل الأخلاق وفضائل القيم، ونتكلم كيف نعبد الله عز وجل عن بينة وعن بصيرة وعن حقيقة وعن علم وعن دراية. نحن نتكلم عن الطريق إلى الله عز وجل، نحن نتكلم عن الإيمان، نتكلم عن الجنة والنار، ونتكلم عن الحق والباطل. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. نعظ بعضنا بعضا ونحاول أن نبعد بعضنا بعضا عن الشر وعن السيئات وعما يغضب الله سبحانه وتعالى، ونحاول أن نتقرب إلى الله بما يرضيه وبما يحبه سبحانه جل جلاله وبما أمر وبما شرع سبحانه. ولهذا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. جعلني الله أحباب رسول الله من المفلحين. ولا يفلح من أفلح حتى يتبع من أفلح كيف فيما أفلح، ولا ينجو من نجا حتى يتبع من نجا كيف نجا، ولا يتبع ولا يفوز من فاز حتى يتبع من فاز كيف فاز. ولهذا قال تعالى: فبهداه مقتده. ولهذا نحن نتبع أثر الصالحين وأثر الأنبياء وأثر العارفين، لعل الله عز وجل أن يتوفانا وهو راض عنا. أحباب رسول الله، في الدروس المسائية التي نحاول أن نذكر فيها بعضنا بعضا، أردت وارتأيت أن أعيش مع إخواني أحباب رسول الله حديثا من أحاديث رسول الله عليه الصلاة والسلام. وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام لسيدنا بلال، سيدنا بلال بن رباح رأى رسول الله عليه الصلاة والسلام مرة جالسا وقاعدا
مع سيدنا عبد الرحمن بن عوف وهو أحد العشرة المبشرين بالجنة. سيدنا بلال لما شاف النبي مع سيدنا عبد الرحمن بن عوف ورآهم يتحدثون بكى سيدنا بلال بن رباح. تعجب سيدنا رسول الله لما يبكي بلال، فسأله النبي عليه الصلاة والسلام قال له: يا بلال لما تبكي؟ فقال سيدنا بلال: يا رسول الله أراك تدندن أنت وابن عوف، بمعنى تتكلموا تو عبد الرحمن بن عوف. يا رسول الله أراك تدندن أنت وابن عوف وأنا لا أفقه ما تدندنون به، كلام لكم تقولوا فيه مانيش نفهم فيه. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: يا بلال إذا سألت ربك الجنة ما تقول؟ فقال: يا رسول الله أقول: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: يا بلال حولها ندندن، أنا نتكلم عن الجنة والنار، نسأل الله الجنة ونستعيذ ونستجير من النار. هذه الدنيا وشنو هي؟ جنة ونار، فريق في الجنة وفريق في السعير أحباب رسول الله، إما راك في الجنة وإما راك في النار. كي نقولوا الجنة جنة الدنيا وجنة الآخرة، ولهذا شيخ الإسلام ابن تيمية كان يقول: مساكين أهل الدنيا خرجوا من الدنيا وما ذاقوا أجمل ولا أطيب ولا أطيب ما فيها. قال: وما أجمل ما في الدنيا؟ قال: حلاوة الإيمان، اللي ما كاش ركعة وما عندناش ركاية. صحيح نصلوا، صحيح نصوموا، صحيح نحجوا، صحيح نقرأ القرآن، بصح حلاوة الإيمان ما كاش، حلاوة ما كاش. احنا واحد يعيش يحب بالله يقول لي: ودي حمار بصح صامتة، حلاوة ما كاش. اللي قال فيها النبي: ذاق طعم الإيمان، ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، ما كاش. لهذا أحباب رسول الله يقول شيخ الإسلام ابن تيمية يقول: في الدنيا جنة من لم يدخلها لا يدخل جنة الآخرة. قال: وما جنة الدنيا؟ قال: جنة الطاعة والإيمان، جنة الطاعة والإيمان. الجنة تاع الدنيا اللي ما يدخلهاش الجنة تاع الآخرة ما يدخلهاش. هو هنا ما دخلش، كيف يدخل لهيه؟ هنا ما قدرش يدخل. هنايا بمعنى يعمل ويهدر ويزغد ويدير، هو يدير ما يقدرش. هو هنا يقول سبحان الله، يغوص ربي نخلى في الجنة، ما قدرش يدخل، ما قدرش يقول سبحان الله، ما قدرش يقول سبحان الله، ما قدرش يقعد في حلقة المغرب بالعشاء، المقابل يقعد في اسطاد، يقعد ل11 تاع الليل نورمال، عادي. ولهذا في الدنيا جنة من لم يدخلها لا يدخل جنة الآخرة، جنة الطاعة وجنة الإيمان وجنة الأنس مع الله. لهذا الله النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول: من أراد واعظ فالموت خير واعظ، ومن أراد أنيس فالله خير أنيس. أفضل أنيس تستانس به ربي كتاب الله، ذكر الله، تسبيح الله، تحميد الله، أن الحوقلة لا حول ولا قوة إلا بالله، قاعد لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حول لإبراهيم عليه السلام ليلة الإسراء والمعراج وصى النبي قال له: قل للأمة تاعك يكثروا من هذه الكلمة فإنها غراس من غراس الجنة. قل لهم يقولوا هذه الكلمة بزاف. ولكن وأسفاه أحباب رسول الله، أحببت أن أذكر نفسي بكلام من كلام المصطفى عليه الصلاة والسلام. نحاول أن نغوص وأن نغور وأن نقطف لؤلؤة من لآلئ كلام المصطفى عليه الصلاة والسلام الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى، وأن نقطف زهرة من أطيب كلام بعد كلام الله عز وجل.
أطيب الكلام، نتشرف أننا نتكلم عن رسول الله، ونتشرف أننا نتكلم عن الله، ونتشرف أننا في بيت الله، ونتشرف أن الله قد أذن لنا لنذكره وأذن لكم لتسمعوه. هذا إذن من الله سبحانه وتعالى. والله لو لم يأذن ولو لم يشاء ولو لم يريد سبحانه ما جلسنا في هذه الأماكن وما كنا في بيت الله، لربما كنا في مكان آخر ولربما كنا في معاصي. لهذا أحباب رسول الله شرف. قال عليه الصلاة والسلام: بلغوا عني ولو آية. قال العلماء: بلغوا هذا أمر، عني تشريف، تتشرف أنك تتكلم عن رسول الله. فكيف وأنت تتكلم عن الله؟ إذا كان الكلام عن رسول الله شرف، فكيف الكلام عن رب رسول الله وعن مولى رسول الله سبحانه وتعالى وهو الخالق جل جلاله؟ لهذا قال: بلغوا هذا أمر وتكليف، عني تشريف، ولو آية تخفيف عن هذه الأمة ولو آية. ولهذا نحاول أن نبلغ كلاما من كلام المصطفى عليه الصلاة والسلام. قال صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرئ من النظار من الجمال. نظر الله، هذا دعاء النبي يدعو. قال: نظر الله امرئ سمع مقالتي فوعاها فبلغها كما سمعها. لهذا أحباب رسول الله هذا الدعاء عظيم، دعاء هذا الحديث الذي سوف نذكره حديث عظيم، حديث كبير. قبل ما ندخل في الحديث، الإنسان ما يروح يشري كويزينيير، شي فيجيدان، شي تلفزيون، دخل الكرتونة وش يحوس؟ يحوس على لا غارونتي، يحوس على الضمان، يقول له شحال فيها لا غارونتي، يحوس على شهادة الضمان لا غارونتي. هذيك كي تكون عندك شهادة الضمان لا غارونتي، بمعنى تشري وانت ماشي خايف، خاطرك عارف باللي اي مشكل في هذيك لا غارونتي تعاود تولي ليه ويعاود يعطيك واحد جديد، ولا دبر راسو يسقمو ولا تشي كيفاه. شهادة الضمان تسمى لا غارونتي. وفي كل حاجة تحوس على شهادة الضمان. علاه؟ باش الحاجة اللي تشريها وانت مطمئن القلب وهادئ البال، تشريها وانت فرحان بها. طيب الجنة فيها لا غارونتي ولا ما فيهاش لا غارونتي؟ كاين الضمان في الجنة باش تدخل الجنة ولا ما كانش؟ احنا نصلوا ونصوموا ونقرأ القرآن، نقعدوا في الجامع، تجي للصلاة، نوضوا للصبح، كاين لا غارونتي تاع باش تدخل الجنة؟ والله لن يدخل أحدكم عمله الجنة، كانش لا غارونتي. النبي قال: والله لن يدخل أحدكم عمله الجنة. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. أكثر من هذا ممكن أنت تعبد، ولكن يوم القيامة لا تجد أجرا ولا تجد ثوابا، بل تجد وزرا ولا تجد حسنات. لهذا الله عز وجل في سورة الأنعام قال: من جاء بالحسنة فله جاء. الصعيب ماشي كدير الحسنة، الصعيب كدير الحسنة دير لها عملية ترانسفير. البنك الخارجي وشنو هو؟ يحول الأموال من الداخل إلى الخارج ومن الخارج إلى الداخل. هذا هو الوظيفة تاع البنك الخارجي. ولهذا أنه ربي قال: من جاء، بمعنى دير لها ترانسفير من الدنيا إلى الآخرة. هذا هو أنك تدير الحسنة وتخلي هذيك الحسنة تخليها ما تخسرهاش بالمن، ما تخسرهاش بالرياء، وما تخسرهاش بالهدرة. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. حتى الصلاة، حتى الصيام، حتى الحج، حتى أفعال الخير، حتى القرآن الكريم، حتى أي طاعة، أنه ما تخسرهاش، ما تخسرهاش
بأي عمل، بمعنى يقدح ويسقط ويبطل ذلك العمل. ولهذا قال تعالى في سورة محمد: ولا تبطلوا أعمالكم، ما تبطلش العمل تاعك. ولهذا أحباب رسول الله النبي عليه الصلاة والسلام قال: رب مصلي ليس له من صلاته إلا التعب والنصب، رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. صائم صيام الفرض أو صيام النفل، صام هو صام، امتنع عن شهوتي البطن والفرج، ولكنه ليس له الصيام. لهذا في حديث آخر قال: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. من يحتاج تصلي، الصلاة تنهى. لما ما تديش مقصد الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. ولهذا لما العبادة دير عبادة روتينية روتين مشكل. ولكن شوف العبادات صلاة وصيام وقرآن هذو ما يضمنوش. ولهذا يقولوا مرة قلت لكم ربعة ما يضمنوش ربعة ما يضمنوش ربعة. الزواج ما يضمنش الذراري. واش واحد هكذايا راح يتزوج قال يا ودي نتايا كارونتي 100% تجيب ذراري. لله ما في السماوات وما في الأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. كيف حاجة تخصه هو واحد معاه. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. هو وهو الذي يصوركم في الأرحام. هو الضمير دائما يرجع إلى الله. وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، هو وحده. ولهذا الزواج ما يضمنش الذراري، والدواء ما يضمنش الشفاء. واش واحد هكذايا قال يا ودي تبران رسمي اوفيسيال مليون. الدواء سبب. لهذا سيدنا الشافعي كان يقول: إن الطبيب له علم يذل به إذا كان للمرء في أيامه تأثير، حتى إذا ما انتهت أيام رحلته خاب الطبيب وخيبته العقاقير. إذا ربي كتب لهذاك الإنسان أنه يموت ولا كتب له أنه ما يبراش، ما ينفع لا طبيب لا طالب، ما ينفع والو. خاب الطبيب وخيبته العقاقير، ما لي أرى الطبيب يموت بالذي قد كان يرى مثله فيما مضى. الطبيب دوا ناس بزاف كيما هو نفس الدواء ويموت بهذاك الدواء، دوا به بزاف ناس، بصح هذاك الطبيب وشرب نفس الدواء ومات، ما نفعوش. ولهذا لما يجي الأجل ما ينفع والو، ما ينفع والو. ولهذا يقول الإمام الشافعي لكم ذكروه، يقول: ما لي أرى الطبيب يموت بالذي قد كان يرى مثله فيما مضى. إذا دان القضاء هلك الطبيب والمداوي والمداوى ومن باع الدواء ومن اشترى. وكان والو، ما ينفع لا السبيطار لا اليران لا الدواء لا الديب لا والو. ما ينفع والو، ما ينفع حتى شيء. ولهذا أحباب رسول الله قالوا ما يضمنوش ربعة. قالوا الزواج ما يضمنش الذراري، والدواء ما يضمنش الشفاء، والصلاة ما تضمنش الجنة، العبادة ما تضمنش الجنة أبدا. العبادة لا تضمن بها الجنة. أنت تعبد الله كما أمر، أنت تنفذ الأوامر فقط. تدخل الجنة أم النار هذا ليس من اختصاصك. ولهذا النبي قصنا قصة عن بني إسرائيل. رجل من بني إسرائيل كان يدعو رجلا، كان يدعي رجل مرة واثنين وثلاثة، قال له 20 سنة 20 سنة ويدعي فيه، 20 سنة ويدعي فيه. مرة خلاص يأس منه، وصل درجة اليأس، قال له والله لن يغفر الله لك. فنادى الجبار سبحانه فقال: من ذا الذي يتألى علي؟ شكون اللي يتألى علي ويتكلم بلاصتي؟ من ذا الذي يتألى علي؟ من أخبر عبدي أني لا أغفر لعبدي؟
شكون اللي قالوا بلينا ما نغفلوش؟ أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهذا للعاصي وقد أحبطت عمل هذا للطائع. إياك أنك تشوف عقب اللي تسيبيو بلي ودي تمجامع ما تخرج تتصلي الصبح تتقرأ القرآن بالك تحسب عقب بلي حاجة سيبيو. إياك الصحفي تساوي في الخارج تكون خارج كيف تكون خارج من الدنيا هذه كي تكون خارج من الدنيا هذه اللي يوقف التشليق هذاك باش تخرج يشوفوا كيف تخرج الخرجه كم من واحد عاش في بيت الله وخرج من مكان المعاصي، وكم من واحد عاش في مكان المعاصي ومات ساجدا ومات طائعا ومات ملبيا ومات صائما. الأعمال بالخواتيم. يقولوا الروا ما يضمنش الزرع، ما يضمنش الزرع تعشت وما ينوض والو، هذه حاجة تاعو اهتزت وربت وأنبتت من كل شيء من كل زوج بهيج هو خاص به هو سبحانه وتعالى. ولهذا تشوف العبادة ما تضمنش. النبي عليه الصلاة والسلام يخبرنا على أمور نضمن بها الجنة. شوف الصلاة ما تضمنش بها الجنة، والصيام ما تضمنش به الجنة، والصلاة ما تضمنش به الجنة. كاين أشياء أخبرنا عنها رسول الله أنك تضمن بها الجنة. شيء عجيب شيء عجيب. ومن الضامن؟ من الذي ضمن؟ ضمن الضامن رسول الله الذي قبل النبوة وقبل البعثة وقبل الرسالة وقبل القرآن وقبل الإسلام كان يسمى بالصادق الأمين، كان صادقا قبل القرآن، فكيف وقد نزل عليه القرآن؟ رسول الله يضمن، هو الضامن، هو شهادة الضمان إن صح التعبير، هو صك الضمان. رسول الله يضمن الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يقول في حديث عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه، الصحابي الجليل أوس بن الصامت اللي عنده علاقة مع خولة بنت ثعلبة في قضية الظهار اللي نزلت في سورة المجادلة. هذا عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اضمنوا لي 6 أضمن لكم الجنة. رسول الله يقول نضمنوا لي 6 نضمن لكم الجنة. رسول الله يضمننا. أنا نتكلم عن رسول الله الذي ينتظر أمته عند الحوض، وينتظر أمته عند الميزان، وينتظر أمته عند الصراط، وينتظر أمته عند باب الجنة، عند باب الجنة. رسول الله الذي حديث الشفاعة لما تذهب الخلائق تدنو الشمس من رؤوس العباد وتذهب الخلائق إلى آدم يا آدم وتقول له يا آدم أنت أول البشر، أنت الذي خلقك الله بيديه، أنت الذي أسجد لك الملائكة، أنت الذي نفخ فيك من روحه، أنت الذي أدخلك الجنة، اشفع لنا عند ربك حتى يقيم الحساب. ماشي باش يدخلنا الجنة، باش يقيم الحساب، معليش يقيم الحساب ودخلنا للنار. المهم هذاك الموقف هذاك المكان ما نبقاوش واقفين هنا. عظيم الأمر، عظيم بزاف. اشفع لنا عند ربك ليقيم الحساب، ليس لندخل به الجنة. شو آدم يقول لهم نفسي نفسي، لقد غضب الله اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله قط ولن يغضب بعده مثله قط. اذهبوا لقد نهيت عن الأكل من الشجرة فأكلت، نفسي نفسي. اذهبوا إلى إبراهيم إلى نوح، وبعدك إلى إبراهيم، وبعدك إلى موسى، وبعدك إلى عيسى. يقول عيسى اذهبوا إلى محمد، فتذهب الأمة إلى البشرية إلى محمد فيقول أنا لها عليه الصلاة والسلام، ويذهب عند العرش فيسجد لله سبحانه وتعالى. ويقول النبي يقول فألهم ربي لهم ربي علمه في هذيك اللحظة فيلهم. والإلهام هو نوع من الوحي، كاين وحي اسمه وحي الإلهام، كما قال تعالى وأوحى ربك إلى النحل.
النحلة ما تجيش لها سيدنا جبريل ويجيب لها ويعطيها الأرض ويعطيها الأمر، هذه يسميوها وحد الإلهام والإرشاد، وحي الإلهام والإرشاد. فيلهمه الله عز وجل، يقول فيلهمني الله عز وجل محامد لم يلهمها على أحد من الأولين ولا الآخرين. فيقول الله عز وجل يا محمد ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. فيقول يا رب أمتي أمتي أمتي. فيقول الجبار جل جلاله وعزتي وجلالي لأقسمن القيامة بيني وبينك، أنت تقول أمتي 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 وأنا أقول رحمتي رحمتي رحمتي. سبحانه جل جلاله. النبي هذا النبي الذي ما يقول له يا ربي لا زوجاتي ولا أولادي ولا يقول له يا ربي أمتي. يقولنا اضمنوا لي 6، اضمنوا لي 6 نضمن لكم الجنة. النبي يضمن، الضامن، شهادة الضمان. تدي تلفزيون يكراشي لك لا غارونتي يقول لك في عام، تديه سمانة ينحرق التلفزيون. يقول لك المرأة جبت لنا ما، يقول أنا عندي لا غارونتي، يبدا يحوس على واش يحوس على الوقت على غارونتي، يجي يحوس على الوقت على غارونتي. علاه؟ يقول هاي الوقت على غارونتي نشرعوا بها، نحاسبوا بها. يقول لهم هذا معايا والو، لا غارونتي عطاني لا غارونتي. هذه بشر مع بشر، تاجر. طيب فكيف بسيد البشر وخير البشر وصادق البشر عليه الصلاة والسلام؟ اضمنوا لي 6 من أنفسكم، أو اضمنوا لي 6 أضمن لكم الجنة. النبي قال لي أضمن لكم الجنة. شيء عجيب، ما بقاش ظنوا لي باللي تصلوا وتحافظوا على صلاتكم ولا تصوموا، شيء آخر. قال عليه الصلاة والسلام اضمنوا لي 6 أضمن لكم الجنة: اصدقوا إذا حدثتم، وأدوا إذا اؤتمنتم، وأوفوا إذا عاهدتم، وغضوا أبصاركم، واحفظوا فروجكم، وكفوا أيديكم. ما عندها علاقة لا بالصلاة لا بالحج لا بالقرآن لا بالصلاة، ما عندها والو، ما عندهاش كاع علاقة. شيء عجيب. كي تسمع هكذا اضمنوا لي 6 تحسب اللي اضمنوا لي الثبات على صلاة الصبح ولا على القرآن ولا على المسجد. لم يتكلم رسول الله عن هذا أبدا ومطلقا. اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة: اصدقوا إذا حدثتم. الصدق أول حاجة بدأ النبي بالصدق، وما أدراك ما الصدق. لما نقول الصدق أمر عظيم. الصدق وضد الصدق هو شنو؟ الكذب. الأشياء بأضدادها تعرف. تحب تعرف حاجة معنى حاجة، حوس على الضد تاعها العكس تاعها تلقى المعنى نتاعها. الأشياء بأضدادها تعرف. النبي قال اصدقوا إذا حدثتم. الصدق إذا حدثتم. لما نقول الصدق أحباب رسول الله أمر عظيم. الصدق مع الله. أول الصدق مع الله. راك صادق مع ربي ولا ماك صادق؟ راك صادق في إسلامك، راك صادق في إخلاصك، راك صادق في عبادتك، راك صادق في خوفك، راك صادق في طمعك، راك صادق ولا ماك صادق؟ لهذا أحباب رسول الله لما ذكر الله أهل الإيمان وذكر أهل الإسلام وذكر أهل الفضل والخيرية قال تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا. ولهذا سميت الصدقة بالصدقة لأنها يصدق بها العبد إيمانه. تصدق مع ربي، راك متأكد باللي يودي داوموا موضوعكم بالصدقة، راك مصدق. تصدق الإيمان تاعك. الصدقة من التصديق، تصدق بها الإيمان، راك مصدق. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه، راك مصدق، راك متيقن. راك متصدق. والمتصدقين والمتصدقات راك متصدق. راك متصدق. وما أنفقتم، مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل. راك مصدق ولا ماكش مصدق؟ الصدق الحقيقي اللي هي درجة
احنا أمة الإسلام ندعو ربي عز وجل كل يوم 17 خطأ باش ربي يرزقنا خصلة من خصال أهل الأنبياء، منها الصدق. لهذا نقول إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم. شكون الذي الصراط الذين أنعمت عليهم؟ شكون هم؟ أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. شو بعد الأنبياء تجي مرتبة الصديقية، أهل الصدق، أهل الصدق والله. بعد الأنبياء تجي مرتبة أهل الصدق. ولهذا سمي الصديق سيدنا أبو بكر الصديق ابن قحافة رضي الله تعالى عنه، سمي الصديق لأنه صدق رسول الله يوم الإسراء والمعراج، فقال لأبي جهل عمرو بن هشام قال أصدقه في الخبر يأتيه من السماء فلا أصدقه أنه ذهب إلى بيت المقدس، والله لو قال أنه عرج به إلى السبع السماوات الطباق لصدقته. فسمي أبو بكر الصديق. وأنزل الله تعالى قوله والذي جاء بالصدق وصدق به. الذي جاء بالصدق رسول الله، والذي صدق به سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه وعن أصحاب رسول الله الكرام. الصدق. لهذا من المؤمنين رجال صدقوا. نشوفوا الصدق، وحنا مع الصدق، ووقعنا مع الصدق. في غزوة خيبر، في غزوة خيبر هذه كانوا فيها 7 حصون. لما النبي عليه الصلاة والسلام افتح الحصن الأول في خيبر قسم الغنائم. لما وزع الغنائم وقسم الغنائم عليه الصلاة والسلام بعث نصيب من الغنيمة ومن الغنائم إلى أحد الصحابة. لما بعث له حقه من الغنيمة أخذ الغنيمة وجاء بها إلى رسول الله. جاب الغنيمة وجاء بها للنبي عليه الصلاة والسلام، فقال له ما هذا يا رسول الله؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام نصيبك من الغنيمة، أنت أبليت بلاء حسنا في الحرب في أول المعركة في فتح خيبر، بمعنى كنت قادر تتعرض تموت. طيب ما متش، هذا هو الجزاء نتاعك، اللي هو المقابل، اللي هو المقابل. يقول الصحابي هذا، يقول النبي عليه الصلاة والسلام، يقول له يا رسول الله ليس على هذا عاهدتك ولا على هذا بايعتك. قال له أنا ما عاهدتك على هذا وما بايعتك على هذا. سأله النبي عليه الصلاة والسلام على ماذا بايعت وعلى ماذا عاهدت؟ شو اللي عاهدت عليه وبايعت عليه وشنو هو؟ فقال له رجل، قال له يا رسول الله لقد بايعتك على أن يدخل سهم منها هنا وأن يخرج منها هنا فأموت فأدخل الجنة. هكذا وعدتنا، إذا مت شهيدا دخلت الجنة، هذا هو الوعد تاعك. من مات، قلت لنا من مات منكم شهيدا دخل الجنة. أنا جيت معاك وعاهدتك وبايعتك باش نجي نقاتل ويدخل سهم منايا يخرج منايا فوقفه شويه واعره، واحد يحوس على هذا. احنا واحد لو كان يقولوا له يا ودي روح تموت دخل الكعبه وعظم حجه، كي تكمل الحجه تاعك دخل الكعبه تموت، ربي يقبل لك روحك دخل الكعبه يروح وحرا شويه. إلا هو بغى يروح ما تعود تقول والله ماك رايحه، تشدوا ما تاعو والله ما تخليه تروح، تقول والله ما تروحها. أولادهم ما يخليوهاش يروح، شويه عزيزه الناس عزيزه. باش هذا الرجل يقول له انا جيت باش يدخل لي سهم منايا ويخرج لي منايا. واعر صعيب، يحتاج لواحد الايمان، يحتاج للصدق. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. ولهذا شوف النبي واش قال له،
هذا الامر لما تشوفوا في ظاهره، لما تشوف الظاهر نتاعو، شوف المعامله مع رسول الله. رسول الله كيف كان يحلل ويقدر ويزن الرجال. النبي واش قال له؟ ما قالوش بارك الله فيك ويعطيك الصحة وربي يحفظك وهاو الكوراج، هاو الكوراج، هذا هو الكوراج، هذه الرجلة، هذا هو النيف، هذا هما الرجالة، هذو الرجالة كما يقولوا بالقبيلية الزرقاز، هذو هما الزرقاز، هذو هما اللي ما عندوش مشايا مكسر، مالي قدام، نافا، أحمد الصدام ولا كيف يسميوها، ما يوليش الله. شوف النبي قال له جملة، قال له يا هذا، قال له إن تصدق الله يصدقك، إن تصدق الله يصدق. رد المال للنبي، وشنو هو المال؟ الذهب، ردوا له، معنى أو صادق، كي تعطيت له المال هو يرده لك، معنى أو صادق. ورغم هذا النبي قال له إن تصدق الله يصدقك. ولهذا في حديث آخر النبي عليه الصلاة والسلام قال من طلب الشهادة، تفضل، قال من طلب الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. ولهذا احنا الآن ما كاش الجهاد، نحن الآن الحمد لله في أرض الإسلام وفي أمة الإسلام، شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب إلا في فلسطين وفي أماكن. الشاهد أن مرة على مرة اسأل ربي الشهادة، اسأل ربي الشهادة باش ربي يبلغك هذا الأجر، منازل الشهداء. من طلب الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. يموت في داره فوق بنكر فوق المطلة تاعو، ربي يبلغ منازل الشهداء. أما آخر النبي قال من لم يغزو لحارب، اللي ما يحاربش أو يحدث نفسه بالغزو. ما تحدث كاع نفسك تقول هكذايا لو كان يطلبوها والله غنروح لفلسطين ونقاتل، وتقولها كاع. احنا دوكا نقولوا هذه ودي حنايا يزقي على يسبوا في الدين ولا يحلوا في العين، ما يزقيش، يقول لهم ما تدخلش روحي، قبض سابعك، دخل روحك تحصل، احفظ الميم تحفظك، الواعره يا ودي تولي عندها جدرميه والشرطه وتولي في دار الشرع وراه يحموا لي وذا. اسمع تخش روحك، يدقوك موس، يغافلوك يدقوك موس، تمشي عندك دري ولادك صغار نتايا، بعدك تدخل روحك، شكون يحامي عليك؟ شكون يدافع عليك؟ قبضنا الذئب، ضربنا كاع يتينا، ضربنا كاع يتينا. شوف النبي قال من لم يغزو، هذا الحديث خطير، انا مرات يعقوب لي هكذايا نحبس نبلوكي. قال النبي من لم يغزو او يحدث نفسه بالغزو مات ميتة جاهلية، مات ميتة جاهلية. أمر صعيب. بهذا مرة على مرة اسأل ربي، قول اللهم ارزقني شهادة على أعتاب الأقصى، حتى وانت قاعد في داركم يا ودي تلبو فيك ما تروحش. اسأل ربي تلبو فيك ما تروحش. يقولوا لك يا ودي فلسطين رفدوها، جابوها عند السلطة تلبو فيك رفدوها، ما كاين تقول خلينا ما نروحش. صعب عليه، اسأل ربي، اسأل ربي، اسأل ربي، يقول اللهم إني أسألك شهادة على أعتاب الأقصى، اللهم ارزقنا تحرير الأقصى، اللهم اجعلنا ممن يحررون الأقصى، اللهم ارزقني في الأرض صلاة في الأقصى. اسأل ربي. من لم يغزو أو يحدث نفسه بغزو، يتحدث غير مع روحك، مع روحك، ما قدرتش مع روحك، غير باطل، بلا دراهم بلا والو، غير باطل. ولم يحدث نفسه بالغزو مات ميتة جاهلية. لهذا شوف الصدق، من سأل الله الشهادة بصدق، الصدق بلغه الله منازل الشهداء. تموت ربي يجعل لك الروح تاعك في حواصل، الحواصل هذيك القرجومة تاع الزواوج، في حواصل طير خضر تطوف حول العرش. صعيبة. تقول اللهم إني أسألك شهادة على الأقصى، دعاء تقولوا في سجودك، تقولوا خطرة في العام، جونفي. صعيبة؟ أي صعيبة.
شوف الأجر. يجعل الله روحك في حواصل طير تطوف عند العرش. شيء عظيم أحباب رسول الله، فضل عظيم بأشياء بسيطة. هذه الأمة أمة مدللة، أمة خيرة، أمة رسول الله أعطاها الله من الأجر والثواب بأعمال صغيرة ديرها. الدعوة تقولها بالدرجة نتاعنا تصوفي مع ربي، تصوفي. الشاهد هذا الصحابي يقول له: يا رسول الله إنما بايعتك ليس على هذا، على ماذا بايعت؟ بايعتك على أن يدخل سهم منها هنا وأن يخرج منها هنا فأموت فأدخل الجنة. خلاص. النبي قال له: إن تصدق الله يصدقك. إذا صادق ربي بلغك، صادق مع ربي. لك ناوي ولك حابه ولك تتمناه والذي ترجوه والذي تطمح إليه وترغب إليه ربي بلغه لك. وتجي المعركة الثانية، الحصن الثاني، ويشتد الوطيس. وبعد المعركة افتح النبي خيبر الحصن الثاني في خيبر، وصار النبي يتفقد القتلى، يحوس شكون اللي مات شكون اللي مازال حي. فلما تفقد القتلى وجد الرجل قد دخل له سهم من ها هنا وخرج من ها هنا. دمعت وظرفت عين رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال: صدق الله فصدقه الله، صدق الله فصدقه الله. صدق مع ربي هذا هو اللي يخصنا، الصدق مع الله. الصدق مع الله ترى عجبا، لما تصدق مع ربي تشوف العجب، لأن الكريم إذا أعطى يدهشك. هو كريم سبحانه جل جلاله، هو لا يخيب عبده في الصدق. أنا عند حسن ظن عبدي بي. الصدق لما تظن في ربي الخير وتكون صادق مع ربي، الله يبلغك رجاءك ويبلغك أمانيك. مستحيل يخيبك، مستحيل ويستحيل. صدق مع الله فقط، مع الله فقط. شوف في غزوة تبوك، آخر غزوة للنبي عليه الصلاة والسلام، غزوة تبوك. أول غزوة العشيراء، بعدها بوطة، بعدها بدر الأولى وبدر الثانية. بدر كان 2. الشاهد آخر غزوة غزاها النبي غزوة تبوك، آخر غزوة. هذه غزوة تبوك الآن هي تابعة للأردن. تبوك الآن هي تابعة تحت حكم الأردن، تابعة في الأردن. تبعد عن المدينة المنورة 1000 كيلومتر. 1000 كيلومتر بمعنى تقريب. من البشار شحال كاين؟ شحال كاين من البشار؟ من البشار 1000 كيلومتر. نديرو من البشار تقريبا أقرب كاين 1400 من البشار. تصور من البشار النبي خارج، انتهى إلى سمع رسول الله أن ملك الروم يجمع ويحشد أو يلقط أو يجمع في عسكره وفي جيشه على حتى يغزو على المدينة، حتى يغزو على المدينة. في غزوة الأحزاب أو غزوة الخندق النبي حاصروا قريش والأحزاب، حاصروا النبي على المدينة، حاصروا شهر، داروا له حصار، ما يدخل ما يخرج. صار الرجل لا يستطيع أن يذهب لقضاء حاجته، ما يقدروش، حصار والمجاعة، ما يدخل والو ما يخرج والو. لما انتهى الحصار بعد شهرين النبي قال جملة عليه الصلاة والسلام، قال: من اليوم، من نهار تاع اليوم نغزوهم ولا يغزونا. من نهار تاع اليوم
اللي نسمعوا به جاي لينا روحوا ليه لدارو، ما خليوهش يجي لينا لدارنا، لانك لما تروح ليه تولي عندك الخيارات تاع تهرب، تسكيفي، تولي نلوض، تهرب من فلما يحاصرك تشكك في السجنه، تشكك في قفص. ولهذا قال من اليوم نغزوهم ولا يغزونا. وهذا نوع من الحرب النفسيه، لما تروح ليه بمعنى انت قوي، لما هو يجي ليه بمعنى انت ضعيف. فهمنا؟ حرب نفسيه، يجي ليك وتروح ليه ماشي كيف واحد كيبدا يحاول قال فلان ويحوس عليك وقيلات قدامنا، كي تروح ليه تقول راني خايفه روح ليه وراه يسكن، كي تروح ليه ماكش خايفه، كي تتخبى هكاك تصفق راك خايفه. الشهيد لما قال النبي من اليوم نغزوهم ولا يغزونا، من اليوم يزيد واحد يحاصرنا، واحد يسمعوا به يروحوا. شو تبوك وين 1000 كيلومتر على الأرض، على المدينة في الأردن. النبي قال لهم روحوا ليه أو يجمع باش يجي لنا المدينة، حنايا ما نخليوهاش ما نشقيوهاش، حنا نشقاو ليه، حنا نجيو ليك، نعتوا لك الرجالة ونعتوا لك الصحابة ونعتوا لك المؤمنين ونعتوا لك الصالحين ونعتوا لك الناس اللي قدموا أرواحهم على طبق وفي طبق من ذهب رخيصة من أجل كلمة التوحيد ومن أجل كلمة الإسلام ومن أجل الجنة. رجال بمعنى ما تشدهم والو على الجنة، هدفهم الهدف تاعهم في هذه الحياة كاع أن يدخلوا الجنة، هذه الحياة الغاية نتاعهم يدخلوا الجنة ويكون من أهل الجنة. في هذه الغزوة بالضبط كانت المجاعة، وكان القحط الجفاف، الشتاء ما طاحتش، لم تمطر السماء، اشتد الفقر واشتد الضيق. مسيرة 1000 كيلومتر النبي بدا النفير، يا أيها النبي أحرض المؤمنين على القتال، بدا النبي يحرض باش يخرجوا معاه وخرج النبي عليه الصلاة والسلام حتى يدرك جيش الرومي قبل أن يخرج من تبوك. قبل ما يخرج من تبوك لازم يلحق به، قبل ما يخليش يدخل للجزيرة العربية، حب يروح ليه داره ويخرج النبي عليه الصلاة والسلام. تخلفوا كثير من الصحابة على هذه الغزوة. هذه الغزوة هذه نزلت في حقها سورة التوبة، في حقها نزلت هذه السورة، سورة التوبة، فيها حزب ونص. هي من طوال الصور، هي من السبع الطوال، كاين 7 سورات في القرآن اللي هي السبع الطوال. سورة التوبة هذه أو سورة براءة أو تسمى سورة المنافقين أو تسمى سورة الفاضحة، هي من السبع الطوال، نزلت كاع في غزوة تبوك وعلى غزوة تبوك وما وقع في غزوة تبوك. بمعنى ربي باش ينزل الصورة هي من السبع الطوال فيها حزب ونص. والأعجب من هذا أن الصورة الوحيدة التي لم تبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم، لأنها نزلت في السيوف بالسيف، ريصان يطيروا ما فيهاش خرج بسم الله الرحمن الرحيم، رحمة وخير ومودة وصلح وعفو ومسامحة، وهي نزلت في السيوف براءة من الله ورسوله. ما كانش يانا يتا، ما كانش يانا يتا، إما الإسلام وإما الكفر، إما أن يكون الوجود لأهل الإيمان وإما أن يكون أهل الكفر والعياذ بالله. ما كانش، ولهذا براءة من الله ورسوله. ما كانش. الشاهد كثير من الصحابة تخلفوا، من الناس اللي تخلفوا كعب بن مالك، صحابي عظيم. كعب بن مالك شهد المشاهد كلها مع رسول الله. كعب بن مالك كان رجلا غنيا، كان رجل لا بأس به ماديا، لا بأس به. كعب بن مالك النبي خرج، كعب بن مالك قال
أبيت إلى الليل وأخرج، نخلي لليل المسخانة هكذا، النبي خرج في السخانة خرج بعد الظهر. قال بمعنى أبقى إلى الليل وأخرج وألحق به. في الليل مخرج، في الليل قال أنتظر إلى الفجر وأخرج. ولهذا لا تعجل عمل اليوم إلى الغد، ولا تقل غدا فإن تضل، ولا تقل غدا فإن العمر كالزمن فإن العمر بمعنى عقب فيه. ولهذا قالوا الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعت. بيفي شو بيفي بقات شحال، بقات 20 دقيقة للعيشة بيفي. احنا واش صرالنا؟ طاحت لنا يد، طاحت لنا كلوة، طاحت لنا رجل. الوقت يعقب، تقعد في الجامع يعقب، تقعد في الصطاد يعقب، تقعد في القهوة يعقب، تقعد في الدار، تقعد في الدار يعقب، وين تقعد يعقب. وأفضل وقت وأفضل زمان وقت قضيته في طاعة ربك. هو يعقب كيما تكون يعقب. وشتان بين وقت مر وانقضى وانقطع في طاعة الله سبحانه، ووقت مر وانقطع فيما لا يعني وفي التافه. الشاهد كعب بن مالك قال النبي خرج على الظهر، قال أخرج بعد في الليل نلحقوا، في الليل ما خرج. قال يا ودي أخرج نخرج عند الفجر ألحق برسول الله. عند الفجر ما خرج. عند الفجر جت الزوجة نتاعو وضعت له عريشا، العريش خيمة، دارت له خيمة ورشت الأرض، حتى في الحديث ورشت الأرض، ووضعت له فاكهة، سقمت ربحت تاع ما تخرج، تقعد هنايا، سقمت له البلاصة، دارت له خيمة، دارت له فاكهة، ورشت له، دارت له البرودة. هو خارج 1000 كيلومتر في الصحراء وحده. فقال ألحق برسول الله لا شك، ما نلحق بينا وحدي، رسول الله جيش يمشي معاه وانا وحدي خفيف، نلحق بيه نمشي الليل مع النهار، نلحق برسول الله. شوف قال نخرج في الليل قال نخرج الصباح كي دارت الزوجه هنا، قال اخرج بالليل، نعاود في الليل نخرج اليوم نرتاح برودة شويه، نريح شويه، نكون اون فورم لاباس نخرج. كيما بزاف هكذا يستنى كاين اللي من الجمعه للجمعه باش يبدا يصلي، وكاين اللي يستنى رمضان، وكاين اللي يستناك تجيكش مصيبه، يستناك تجيكش مصيبه كش ما يطيح عليه ثم يولي يصلي، ثم كما قال ربي واذا مس الانسان ضر دعا ربه منيبا اليه. واذا مس الانسان ضر دعا ربه قاعدا او قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا الى ضر مسه. بفيه كل واحد كيف يستنى. كيما كاين اللي ما يقراش القران كاع، ما يقراش القران كاع، واحفظوها هذه احفظوها لانه كاع متعرضين ليها. كاين اللي ما يقراش القران كاع، ما عندوش علاقه في داره، هو ما يقرا لا في الجامع لا في داره، ما يديروا القران في دارهم، ما يديروش كاع، ما يديروش القران. نهار اللي يموت لهم الميت يديروا القران. هذه بدعه، هذه لا تجوز. ما تجوش كي يموت لك الميت تديروا القران، لانه تاك تقول لنا كاين تقول لنا باللي القران تاع الحزن برك. القران ماشي للحزن، لا القران دستور الامه، القران منهج الحياه. القران ربي نزلوه ماشي للحزن في الموت، القران باش نعملوا به. جرت العاده غير يموت الميت يديروا قناه المشغول، يدير قناه مكه، دير هما ما داوش، ما عندوش كاع بالك يبدا يحوس على الفريكونس تاعها، يقول اسمع قناه تاع اسمو باش نطلعوها يا ودي. باش كي يجيو الناس زعما يسمعوا القران بمعنى كيهم دايرين القران معناهم خاشعين، تلقاهم هكذا دايرين. ما تفهمش حتى وشنو هو هذا الحزن في القلب، وتلقى داير هكذايا مش عارف لا تحرميت ولا تفهتين ولا وشنو هكذا. وكاع عاقلين، كاع جونتي، كاع لاباس. تشوفوا ما قبل الموت كانوا طايرين في الموت كاع ويش سبحان الله. روح لهم غير 3 أيام 4 أيام تشوف العجب. ولهذا ما يجوش شرعا، هذه من البدع،
كما قال الإمام الجويني هذه من البدع أنه الإنسان في الموت دير القرآن، ما دير والو، ما ديرش كاع القرآن، ما ديرش القرآن، ماشي تاع الحزن، القرآن ماشي للحزن أبدا. واحد كيفرح واش يديروا؟ احنا كيفرحوا واش يديروا؟ غنى، ديروا بندير، تطبال، هذا في الفرح. وفي الحزن، في الحزن محسوب، وفي المصيبه دير القرآن، يسمى القرآن للحزن برك، ابدا عمره ما كان القرآن للحزن، مستحيل. ولهذا جيل الصحابه، هذاك الجيل هذاك اللي احنا ما نلحقوش، رب لا يخم ما نلحقوش، كانوا ليله دخله الرجل، كيف في نهار الدخله تاعو يسقسيوه يقول له كم تحفظ من القرآن؟ اقرأ لنا ما حفظت من القرآن. احنا يقول له درك واش دخل القرآن درك يا نهار الدخله تسقسي على القرآن، يقول له شحال حفظ؟ وقتها هذه ماشي وقتها كاع، وقت القرآن خاطر تاع الحزن. احنا تمونطينا في مخنا باللي القرآن للحزن، القرآن لازم تبكي، راك قاعد هكذايا، هذا هو، تولي تقطع في حوايجك، القرآن الرقية يولي توا، للجنون، القرآن اللي تاع الجنون وتاع الموت وتاع الحزن، هذاك هو القرآن. الفرح مع القرآن ما يتلاقاوش كاع، يقولوا واش دخل هذه؟ واش دخل هذه؟ والله مرة واحدة من الفاميليا هكذايا راحت العرس، سمعتها تحكي لي يماها، تحكي لي يماها، داروا اناشيد، قلت لها جوزتوها مليحة؟ قلت لها وين مليحة؟ قلت لها سنطرحت. وعلى سنطرة هكذايا، قلت لها داروا الاناشيد، وهذوك الاناشيد ثقيل. قلت لها حسبت رحت نعظم من الاعجاب. شيء عجيب. ولهذا احباب رسول الله، شوفوا الواقع. هذا كعب بن مالك قال في الليل قال على الفجر ما تاعو سقمت له الخيمه فشد له داتو شتيفه، قال خلي لليل. في الليل شويه واحد فاكيه بالك قدام هكذا. في الليل قيل ان دعته زوجته للجماع. واعر بزاف، واعر. او اليوم الثالث وما خرج، وزاد ولا الامر كبير، حاجه واحد صعيبه. ما تركت فتنه اضر على الرجال من النساء، اتقوا الدنيا واتقوا النساء فانها كانت اول فتنه بني اسرائيل في النساء. اللي خسروا بين الرجاله وبين الخاوه، وبين الاحباب وبين الشركه وبين الاصحاب، وشنو هو؟ زوج. المال والدراهم، النساء والدراهم، هذا هما اللي خسروا. وعشروا زوج اصحاب، زوج خاوه، زوج احباب، زوج شركه. الشيء اللي خسر بيناتهم النساء. دوك اللي يخسروا بين الخاوه، خوه يولي منايف خوه وما يهضرش مع خوه ويغنزر في خوه ويطرطق روحو فيه، يطرطق عينيه في خوه. شكون؟ دوك النساء خاصو بين الابن وامه، بين اليمات ووليدها، تخسروا هنا في يماه كاع. الشاهد ماهوش موضوعنا. دعته امرأته الى الجماع وحده، فقال اخرجوا غدا ونعاود نخرج. اليوم الثالث خلاص النبي بعد بزاف ما يلحقش، النبي راح للغزوة خلاص. اليوم الثالث تيقن أنه لا يلحق برسول الله أبدا. هذه الغزوة سيدنا أبا ذر الغفاري تأخر، بصح علاه تأخر؟ احنا نتكلموا على الصدقة. تأخر سيدنا أبا ذر. كانت عنده ناقة عجوز، كانت عنده ناقة عجوزة كبيرة بزاف، فأبطأت به. شوف رجالة سيدنا أبا ذر، الصحابة كلهم رجالة رضي الله تعالى عنهم. سيدنا أبا ذر الناقة العجوزة أبطأت به ناقته، وتخلف كثيرا مسيرة يومين عن رسول الله. رسول الله فاتوا بيومين. شوف أبا ذر وش يدير؟
أبرك ناقته ورقدها بركها ونزل منها ففد القش تاعو بالدرجة نتاعنا فد الساكودو على ظهره وأكملها مشيا. مشيا 1000 كيلومتر. شحال تمشي؟ 1000 كيلومتر. واحد رايح منا بشار يمشي، رفد قش واحد منا بشار يمشي، تقول له وينك رايح بشار؟ باك رايح نمشي والله غير صح. بدا ما تشعر تلقائي تقول له والله غير صح، والله غادي نمشي يا ودي صح. تقول له مع منك باك رايح يا ودي راح نمشي. ما تعممش، ما تدخلكش في مخك كيفاش واحد بشار تمشي نورمال. الطوموبيل تعيا 1000 كيلومتر طوموبيل في كوسانه. المركب المريح اللي قال النبي 3 من سعاده المسلم الزوجه الصالحه والمركب الحسن والبيت الواسع. تروح بالمركب المريح تعيا، ظهرك يعرق تعيا، كيف راح تمشي النورمال. سيدنا ابا ذر ابطات به ناقته العجوز، فد الساكودو تاعو وطاها على رجليه. النبي لما شارف على تبوك توقف وبدا ويسقسي. النبي شوف بدا يسقسي على تفضل، بدا يسقسي على ابا ذر الغفاري، يقول لهم الم يلحق بنا ابا ذر؟ قالوا له لم يلحق يا رسول الله. يزيد يقعد شويه النبي يقول لهم الم يبلغنا ابا ذر؟ مازال ما لحقش بنا، مازال. يقولوا له لم يبلغنا ابا ذر يا رسول الله. وبعد يزيد يقعد النبي شويه ويسقسي، يسقسي على ابا ذر حتى راوا رجلا آتي من بعيد. شوف واحد جاي من بعيد وحده. شوف النبي الصحابه قالوا النبي، قالوا له يا رسول الله ياتينا رجل من بعيد لا ندري امن القوم ام لا، ماناش عارفين لا معانا وجاي لينا، هو معانا من قريش وجاي لينا، ولا جيبته طريق عاقب طريق باساجي عابي السبيل. شوف النبي واش ولا يقول، ولا يدير هكذا يقول له كن ابا ذر، كن ابا ذر، كن ابا ذر، كن ابا ذر، حتى بدا يتقرب بشويه. قالوا له يا رسول الله انه ابا ذر. شوف النبي واش قال عليه الصلاه والسلام صلى الله عليه وسلم. النبي تبسم وتهلهل وجهه وقال يرحم الله ابا ذر، يعيش وحيدا ويمشي وحيدا ويموت يوم القيامه ويموت وحيدا ويبعث يوم القيامه وحيدا، كاع وحده. يعيش وحيد، وفعلا عاش في بلاصه هو والزوج نتاعو وحدهم في بلاصه وحده، ومات في بلاصه خاليه وحده. الزوج نتاعو ما لقاش حتى اللي يصلي عليه، عقب عليه عبد الله بن مسعود رضي الله باساج هكذا كان عقب عابي السبيل، صلى عليه عبد الله بن مسعود وحده رضي الله تعالى عنه. الكفنه ما عندوش، كان كفنه عبد الله بن مسعود في ثوبه، كان يطلع له على راسه يبان رجليه، يهبط له الكفن من رجليه يبان راسه. احنا شكون كان اللي هكذايا؟ شكون هكذايا؟ عنده سيبورت وعنده طوموبيل وعنده مليار وعنده دار وعنده ولادو وعنده تليفون وعنده منايا، تقول له كيف لاباس هكذا؟ والله ما تشكر، والله ما تشكر، ما تشكرش. لا، وش بيه؟ كاره حياتي، وش بيه؟ أنا مقنوع، وش بيه؟ قلبي معمر. سبحان الله العظيم، اش عجيب، عجيب. النبي راح تبوك وما كانش القتال في تبوك، ما كانش القتال. تراجع ملك الروم وهرب، غير سمع بالجيش المسلمين والنبي عليه السلام هرب ولم يقع قتالا، ويعود النبي للمدينه. لما عاد النبي وحنا نتكلموا على الصدق، رجال صدقوا، الصدق اضمنوا لي 6 اضمن لكم الجنه. اول حاجه الصدق مع الله، اللي قال فيه النبي عليه الصلاه والسلام عليكم بالصدق في كل شيء، عليكم بالصدق فان الصدق يهدي الى البر، وان البر يهدي الى الجنه. وما زال الرجل يصدق ويتحرى الصدق، هو يحوس على الصدق، ماذا بيكون صادق في كل شيء، ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. ثم قال وإياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وما زال الرجل يكذب ويتحرى الكذب، هو يحوس يكذب، هو يحوس يكذب، هو يحوس يكذب. كاين اللي مرات الإنسان يكذب بلا سبب، يكذب على والو، يكذب على والو، يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا.
أنا نطرح السؤال على نفسي وكل واحد يطرح على نفسه. أنا زعما دوك الآن عند ربي كيف كتبني، والله ما واعر زعما ربي كتبني صديق ولا كذاب؟ محتاجين هذا السؤال تسا. يكتب عند الله صديقا، يكتب عند الله كذابا. أنت عند ربي كذاب، كذاب في صلاتك، كذاب في صيامك، كذاب في حجك، كذاب في قرآنك، كذاب في إسلامك، كذاب في إيمانك، كذاب في اعتقادك، كذاب في إخلاصك، كذاب في كل حياتك. أنت كاع كذبة، أنت كلش كذبة. كيف ربنا وكاتبني؟ كل واحد يسأل نفسه. أنا الآن ربي كيف كاتبني؟ أو كاتبني صادق ولا كذاب؟ رجال صدق. محتاجين السؤال. ويرجع النبي عليه الصلاة والسلام ويدخل المدينة. كي يدخل المدينة الناس اللي تخلفوا عن الغزوة بدون سبب بداو يدخلوا. دخل النبي المسجد وبدا اللي ما لحقش يتخلف عن الغزوة بدون سبب يروح للنبي. صار كلون يقول سيدنا كعب بن مالك كعب بن مالك ومرارة سيدنا هلال بن أمية وسيدنا مرارة، هذو الثلاثة اللي ربي ذكرهم في سورة التوبة، في آخر سورة التوبة، وعلى الثلاثة الذين تخلفوا ثلاثة. هذا كعب كل واحد بدا يجي للنبي يقول له يا رسول الله أنا والله كنت خارج معاك وقبضتني السطر وقبضتني الوجعة، واخويا يقول له يا رسول الله أنا جيت ليك وأنا كنت خارج والله غير هكذا ركبت في الناقة عيطت لي مرة قالت لي جري طفل طلع له الحمى. أنا نقرب لكم في الميزان قبضوه يتراجم. كل واحد بدا يحوس حجة من عند حجة يتسبب بها يجوستيفي يلقى العذر علاه ما خرج مع النبي عليه الصلاة والسلام. لأنه قلنا هذه الصورة سميت صورة التوبة وسميت صورة البراءة وسميت صورة المنافقين، فضحت المنافقون، تسمى الفاضحة. هذه الصورة عند العلماء يسموها الفاضحة. فضحت أهل النفاق وفضحت أهل الإيمان، وبينت أهل الإيمان وأهل النفاق، بينت الإيمان الحقيقي والإيمان المزيف والإيمان تاع الدعاء. هو يدعي كما قال أحد الصالحين كل يدعي وصلا لليلى وليلى لا تقر لهم بذاك، فتعلم إذا اختلطت دموع على خدود من بكى ممن تباكى. كما قال أحد الصالحين مرة احنا في موسم الحج، قيل أن الفضيل بن عياض وجدوه مرة يبكي في الحج يبكي. قالوا له ما يبكيك في ذاك الزمان؟ قالوا له ما يبكيك؟ قال لهم أبكي أرى عجيجا ولا أرى حجيجا. أرى عجيجا، العجيج الغشي كاين صح، الحاجج تاع الصح، الذل والفقر والمسكنة بين يدي رب العالمين ما كانش. شوف واحد بمزية، واحد جاي بالمزية وصلي بالمزية. قال له أرى عجيجا ولا أرى حجيجا، فكم من آن يوجد من العجيج بزاف. الشاهد كعب بن مالك شاف الناس تدخل وتتحجج تكذب تحب يسلك روحها. المهم حب يلقى مبرر للنبي وعلى ما خرجش وخلاص. لحقت الدالة تاع كعب بن مالك هذا وسيدنا ربيع بن أمية، سيدنا مرارة وهلال بن أمية، هذو الثلاثة لحقت الدالة تاعهم. يدخل سيدنا كعب بن مالك. قبل ما يدخل يقول في نفسه احنا نتكلموا على الصدقة. قال قلت يا كعب تقول ما تقول، إما أن تقول الصدق وإما أن الله سوف يفضحك في القرآن. ما عندكش خيار، تقول الصدق يا ربي يفضحك في القرآن. حتى مشو تكذب حينزل القرآن، وفعلا نزل القرآن وفضح ناس. نزل القرآن وفضح ناس. الشاهد قال له كعب يقول أنا أحدث نفسي، يتكلم عن نفسه. قال فقلت يا كعب قل الصدق وليكن ما يكون. النبي في الحديث عليه الصلاة والسلام قال عليكم بالصدق
فإن رأيتم أن فيه الهلكة ففيه النجاة. قول الصدق، أنت تشوف باللي احتهلك وأنت تحصل روحك وكان تقول الصدق، ربي قال لك ثم ينجيك. وإياكم والكذب، فإن رأيتم أن فيه النجاة ففيه الهلكة. تقول نسلك روحي برك، تتمح تحصل يسلك الصدق. كعب بن مالك قال يا كعب والله لا ينجيك اليوم إلا الصدق، فإن كذبت سوف يفضحك الله وسوف يخبر الله نبيه. ربي يخبروه يقول له واش كاين، وينزل فيك قرآنا يفضحك يتلى إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. شوف سيدنا كعب لما قال الصدق بقات آية الصدق تتلى إلى يوم القيامة. ولو كان كذب سيدنا كعب تبقى آية الكذب كما فعل عبد الله بن أبي بن سلول ومن شاكله في سورة التوبة. فضحهم ربي وقال يقسمون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله. الآية الطويلة في سورة التوبة. فضحهم ربي عز وجل، وفضح ربي عز وجل الناس اللي قال فيهم ربي عز وجل ولو خرجوا فيكم زين لي ما خرجوش، لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم الفتنة. وقال لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور. في مواضع كثيرة في سورة التوبة ربي عز وجل فضحهم. الشاهد يدخل كعب بن مالك للنبي ويقعد قدام النبي. شوف الصدق، الصدق هذا الصدق. سيدنا كعب راح يدفع الثمن تاعو غالية صح. شوف النهاية إيجال تساوي نتيجة عظيمة لا مثيل لها ولا نظير لها. سيدنا كعب قال اليوم أنا أقول الصدق. يدخل يقعد قدام النبي يقول له والذي بعثك بالحق يا رسول الله ما كنت أيسر حالا في غزوة من الغزوات كمثل هذه الغزوة. قال له عمري ما كنت مسقم وباري ماديا كنت مليح كما هذه الغزوة، ماديا كنت مليح. ووالله ما ملكت راحلتين في غزوة كهذه الغزوة. قال له عمري في غزوة تبوك غزوة رقم 27. النبي غزا 27 غزوة، بمعنى في 26 في 7 ماشي 26 25 غزوة. غزوة بدر ما شاك فيها. في 25 غزوة كان عندي يا جمل يا عود. في هذه الغزوة كانوا عندي 2 جمال نخرج بهم. ووالله يا رسول الله ما ملكت راحلتين في غزوة كهذه الغزوة. ووالله يا رسول الله ما كنت أقدر ولا أقوى من هذه الغزوة، وعمري ما كنت صحيح بدنيا. كانت عندي الصحة البدنية وكنت لاباس بدنيا كما هذه الغزوة، ولكني لم أخرج. صح ما خرجت، بمعنى فيزيك مورال ماديا في الراحلة في كلش ما عندي حتى حجة. يا ودي بالك كنت مريض، بالك الحمى كانت معك، كل واحد من ولادك كان معاه والو، ما كان عندي والو. يا رسول الله ما خرجتش معك، ما خرجتش وخلاص. قلت العشية قلت على الفجر حطت لي الماء الفاكهة، قلت الليل ما دعتني إلى الجماعة خلاص. قضي الأمر. النبي هو واللي معاه. النبي يصدر فيهم قرار، يخرج لهم مرسوم نبوي. كاين مرسوم رئاسي هذا مرسوم نبوي أشرف المراسيم. كاين مرسوم إلهي اللي هو القرآن الكريم، هذا كاين إن صح التعبير. كاين مرسوم نبوي، النبي أصدر قرارا وأصدر حكما. فقال قم أنت وأصحابك 3. هلال بن أمية سيدنا مرارة قال لهم قم ولا يكلمكم أحد. المدينة من السك للسك، من البدية للخرجة، من الآلي للوتور. أما الصحابة نساء ورجال واحد ما يكلمهمش، واحد ما يهضرش معاه، ما يردلوش حتى السلام. السلام كيقول لك السلام عليكم. ولهذا سيدنا كعب بن مالك كان يقول لعبد الله بن عمر وكان صاحبه، كان يقول له السلام عليكم ويخزن له في فمه يشوف لا يرد ولا ما يردش، ما كانش يرد له، يقول له السلام ويخزن له في فمه. خاطر النبي قال له باش ترد له السلام وما تردلوش.
بمعنى تحجرك المدينة كاع، الي وتول من البدن الداخلية لخارجة. وصحابة ماشي قال يا ودي وانا نهضر معاه بتخبيه، ما كثم هذاك الوقت ما كانت عندهم لا كاميرا لا واحد يعسو، ما كان داير النبي واحد يجيب له الهضره يقول له اسمع، يقول له انتيا طور هكذايا وشوف كش ما تشوف بالكش واحد هكذا يجيب له يجي ما كانش داير واحد يجيب له الهضره. قال يا ودي افلان والله غير هضر معاه، كانش هذه كاع ما كانش. النبي قال كلمه سمعنا واطعنا غفرانك ربنا خلاص. سيدنا كعب يخرج ما بداش يناقش بصح يقول له استنى نفهمك زعما هذاك قلت لك الصح شت كي تقول الصح شي تقول الصح انت تقول الصح تصل شت كيف هكذا يسمى لو كان كذبت عليك كيما الاخرين مليح تخرج لي. شوف كعب بن مالك والثلاثه ناضوا خرجوا السلام عليكم. النبي قال له قم لا يكلمهم احد السلام عليكم خلاص. 20 يوم يزيد النبي يصدر من صوم واحد اخر يقول الزوجة تاع الثلاثة هذو يأمرهم أن يلتحقوا بأهلهم. يقول للمرأة تاعو كعب بن مالك والثلاثة هلال بن أمية وسيدنا مرارة يقول لهم كل واحد المرأة تاعو تروح لدارها وحده. أنت تقدر تنايف برا الناس كاع وتعادي الناس كاع ساكتوا لي مرتك ما تاعك تروحوا حد داركم. ما تاعو بصح ما قالتلوش يا ودي بصح يا رسول الله ما جاش رسول الله قالت له يا ودي صرعنا عليه هو ما خرج وانا واش دخلني بصح انا كيف يدير هذا تحصل في هذا. جيل احباب رسول الله جيل وحده جيل انا مرات والله مرات هكذا نقعد نخزر هكذا نقعد نخزر ونقول زعما هكذا نقعد نتخيل في مخي هذو زعما يشبهونا مش عجيب. شوف كعب بن مالك جاء خبر يقول تفضل يقول الزوجة تاعو يقول لها أتلحقي بأهلك تروحي؟ هي لا تجيب ما تهضرش معاه. علاه النبي قال لهم ما يهضر مع واحد ما يهضر معاه خلاص. يزيد يقول لها أتلحقي بأهلك؟ يقول لها تروحي كي رايحة لا تجيب. شيء عجيب. نوصل بعد الأمان.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى. ما بعد، قلنا النبي عليه الصلاة والسلام يزيد يصدر مرسوما نبويا عليه الصلاة والسلام يأمر زوجته ثلاثة: كعب بن مالك ومرارة بن الربيع وأمية وهلال بن أمية رضي الله تعالى عنهم. هذو الثلاثة يقول لهم أن كل واحد المرأة تاعو تلتحق وتلحق بأهلها. احنا يقول له شوف كون كذبت يسمى خير وعلى أحباب رسول الله. الأمر يحتاج إلى علاقة مع الله، والأمر يحتاج إلى إيمان، والأمر شيء عجيب. تجي زوجة مرارة بن الربيع، كان رجلا كبيرا قد جاوز 80 فات 80 سنة، وزوجها هذا مرارة بن الربيع كان مريضا. جات الزوجة نتاعو تستأذن من رسول الله أن تبقى معه لتعطيه الطعام ولا تكلمه. جات للنبي قالت له: يا رسول الله، هذا مرارة بن الربيع أو مريض وكبير، نقعد معاه نعطيله الماكلة وما نكلموش. شاتي فرخص لها النبي عليه الصلاة والسلام أن تبقى معه وألا تكلمه، وتقعدي معه وما تكلميش، حطي له بس تحبس هنا. شوف استجابة النساء مع أزواجهم. النبي قال لها ما تهضروش، ما يهضروش، ماشي برا داخل الدار، ما تهضروش، ما نهضروش. خلاص رسول الله نهانا، هي زوجته، نهانا رسول الله. كلام رسول الله أعلى وأعظم من كلامك. قضي الأمر. شيء عجيب. زيد بلوى أخرى، الصدق، احنا نتكلموا على الصدق. زيد جي بلوى أخرى، ملك الغساسنة حب يصطاد في الماء العكر. كاين بزاف يصطاد في الماء العكر، ويصطاد في سواد الليل وفي ظلام غيابات الجب. بزاف كاين يصطاد في الماء العكر. هذا ملك الغساسنة أراد أن يصطاد في الماء العكر، حب يغتنم الفرصة، كما أراد ملك الروم أن يصطاد في الماء العكر وأن يغتنم الفرصة. شو هيك الصحابة كيف دايرين؟ صحابة نعتزوا أنهم أصحاب رسول الله، نعتزوا بهذا. ولهذا ملك الروم لما كان الحرب وما وقع بين سيدنا علي وسيدنا معاوية بن أبي سفيان، كما قال سعيد بن سفيان الثوري: تلك دماء سلمت منها أيدينا فلتسلم منها ألسنتنا. الشاهد ملك الروم حب يستغل الفرصة، يبعث رسالة على بياض، ورقة شاك على بياض. شو واحد يعطيك شاك يقول لك دير اللي تحبه، واش تحب؟ قالوا بعث له رسالة على بياض. وش معناتها؟ اكتب فيها واش تحب. قال له: أمدك بما تشاء من الجيش والمال والسلاح. واش تحب؟ جيش روما تحت إمارتك. اكتب لهم من تحت بشرط واحد برك. وشنو هو؟ قال له: تحبس الفتوحات، الزحف الإسلامي، الفتوحات الإسلامية توقفها برك. لما تتولي الخليفة تحبس الفتوحات الإسلامية برك، تحبس نشر الدين ونشر الإسلام ونشر الدعوة، تحبسوا برك. احنا الآن نشوفوا في هذا الفيسبوك هذا، نشوفوا التيك توك ونشوفوا هذا تويتر، ونشوف الناس تنشر الحرام، الناس تنشر الدعارة، الناس تنشر الشطيح. تلقى مغنية يتبعوها 4 ملايين و5 ملايين. واقع مؤسف تاع الأمة، واقع مؤسف للأمة الإسلامية. الشاهد كل ينفق مما عنده. معاوية قرا أم يتحارب مع سيدنا علي أم في قتال، قرا رسالة. لما قرا الرسالة سيدنا معاوية واش يدير؟ يعاود يقلب نفس الرسالة، يقلبها
يقول له من معاوية بن أبي سفيان إلى كلب الروم أما بعد، فإن هذا صراع بيني وبين أخي. احنا زوج خاوة وانا متفاتنين، انت واش دخلك؟ انت واش دخلك؟ هذه الإيمان، هذا هو الإسلام، هذه الأخوة. ماشي أسد علي وفي الحرب نعامة. ربي قال أشداء على من؟ على الكفار، رحماء على من؟ بينهم. احنا نقلبوا لنا لي فيزيبل ولينا أشداء رحماء على الكفار أشداء. الشاهد قال له هذا، قال له من معاوية بن أبي سفيان إلى كلب الروم أما بعد، فهذا صراع وخصام بيني وبين أخي، بيني وبين خويا، وانت على هكا تتدخل في روحك، انت واش كلفك؟ فوالله لأبعثن لك بجيش قائده علي وأنا جندي من جنوده. عجيب. هذه الأمة التي ننشدها أمة الوحدة وأمة التوحد وأمة التماسك وأمة التضافر. هذه الأمة. الشاهد نرجع كعب بن مالك، الصدق. اضمنوا لي 6 أضمن لكم الجنة. الصدق، اصدقوا. يقول كعب بن مالك اعتزلت زوجته المدينة المنورة كلها، صار يمر على رسول الله ويقول له السلام عليك يا رسول الله، يقول له اغزر في فمه، يستحيل أن رسول الله ما يردش عليه السلام، ويغزر له في فمه يشوف إلى النبي هذا الأولى ما ردوش صلى الله عليه وسلم. ملك الغساسنة أراد أن يصطاد في الماء العكر، يبعث له رسالة، يقول له وش؟ يقول له في رسالة ملك يبعث لكعب بن مالك، يقول له قد انتهى إلى سمعي، إني سمعت، لقد انتهى إلى سمعي أن صاحبك جفاك. أني سمعت باللي صاحب، شكون صاحبه؟ رسول الله. بغى يدخل هكذا هنا، يدخل بين اللحم والظفر. شوف الصدق، شوف الصدق هنايا. قال له ملك يعيط له، ماشي واحد هو خلاص ويقول له ملك. قال له لقد علمت وانتهى إلى سمعي أن صاحبك قد جفاك وعزلك وجعل القطيعة بينك وبين أهلك، وسمعت باللي يا ودي مع مرتك وقالها روحي، دار القطيعة مع مرتك، يو خسنها ماشي مع الناس هكذا بالك، يو لحق لك الدار، مرتك حلالك وقالها روحي، يو واعرة شوية واعرة. وقد علمت أنه قد جعل القطيعة بينك وبين أهلك. وبدأ الإغراء. هنا يحتاج الإيمان، هنا يبان الإيمان، هنا يبان الصدق ويبان الإخلاص، هنا يبان المعدن. الذهب تراب. الذهب كي يجبدوه منين يجبدوه؟ من التراب. بمعنى يديو كاميوات تاع التراب ويفرغوهم في ليفور، ابيات هكذا ليفور هكذا، يدخلوا هذاك التراب، يدخلوه في درجة حرارة أكثر من 1000 درجة، أكثر من 1000 درجة هذاك التراب. بعد كده الذهب يذوب، الذهب يروح منا والتراب يروح منا. باش يبان الذهب لازم تعقب على الفور، باش يبان الإيمان تاعك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا. صدق، نتكلم على الصدق. فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. يبان الصدق، يبان الصدق. كاين شويه يولي ما يصليش، شويه يولي ما يصليش، كاين اللي شويه يطلق الصلاه، كيما شويه سخانه ولادنا لبسوا كاع البرميدات، كاع رواحهم، كاع راونا في خطيهم، زاد ما جا جوي وتمازلنا. انا غير في جوا، وربي غاثنا وربي كرمنا وربي الحمد لله. بمعنى رانا اليوم 9 جوا، الشتا يطيح، واش يطيح في جنبي، ما طاحش كيما طاحت هكذايا. ولادنا كاع لبسوا لنا برامد، كاع يتينا عراونا على فخوتيهم، كاع وخبز تعقب مع مرتك ومع يمك ومع اختك ومع خالتك تعشم كاع. هذا مازال بسم الله. بزاف بكري كانوا يقولوا سمعوا بالحمام عملوا في السقيفه. احنا شويه سخانه، انا بدينا ندي بريدي ولا كيف يقولوها.
مشكل. كعب بن مالك أحباب رسول الله عليه الصلاة والسلام، يقول له ملك الغساسنة، يقول له واحد الكلام مغري واعر بزاف، واعر لازم له صدق، فليعلمن الله الذين صدقوا. شو يقول له؟ يقول له فالحق بنا أو أحلينا، فأنت عندنا عزيز كريم، نعرف قدرك ونعرف وزنك ونقربك منا. أو أحلينا ما يعرفش قدرك، تشوف انت 25 غزوه وانت تحارب معاه، خطره ما رحتش معاه، 25 غزوه وانت معاه، خطره ما رحتش، اختي واش دار لك؟ اختي واش دار لك هكذايا؟ لحق لك الموت كيقول لها روحي لدارهم، روحي لداركم، قول له روح لينا، نعرف قدرك، احنا نعرفوا القدر تاعك، ما عرفش قدرك، احنا نعرفوا قدر الرجال، سبحان الله العظيم. كقول القائل ما لي وللناس وإن عدلوا، ديني لنفسي ودين الناس للناس. حوس على روحك، سلمك روحك. احنا بزاف يقولوا الناس كاع هكذا، توجدك الناس دخلك الناس، ما تشوفش الناس، شوف روحك، شوف روحك. ما لي وللناس وإن عدلوا، ديني لنفسي ودين الناس للناس. شوف يقول الله فأنت عندنا عزيز كريم، نعرف قدرك ونقربك إلينا. تولي أنت من الحاشية، تولي من البلاط، تولي من أصحاب الرأي، تولي من الناس اللي يشاوروهم، تولي المستشار، تولي الآمر والناهي، بمعنى نديرك وزير فوق العادة، نديرك وزير فوق العادة. كعب بن مالك، كعب بن مالك لما قرأ الرسالة شو السطو وش يدير. شوفوا كعب بن مالك وشوفوا ولادنا لم يحاربوا في البوطي على جلمن باش ينشروا الإسلام، باش ينشروا القرآن، باش ينشروا الدعوة، باش يفتحوا البلاد، باش يبينوا أخلاق الإسلام ومبادئ الإسلام وفضائل الإسلام. هو هنا كان ما يصليش، وين هو هنا قدام الجامع. بكري قال لك واحد المثل، قال لك رنبة خفيفة وزادوا لها نواقص، رنبة خفيفة وزادوا لها نواقص. هو هنا كان ما يصليش قدام الجامع، كان ما يصليش، ومن بعد كيروح هو هنا قدام الجامع يسمع الآذان حي والله ما يجي يصلي، ما يدورش كاع القبلة، هو محسوب ثمايا. على جال من؟ على جال التيكي، على جال الولو، على جال الأورو، كاين اللي جا على الخمر، كاين اللي جا على جال النساء. الشاهد كعب بن مالك يقرأ رسالة ملك الغساسنة، يقول له ارواح تاعك تولي ردك من الحاشيه، دير وزير، اعرف قدرك ومنزلتك، مش كيما صاحبك 25 غزوه على غزوه برك، غزوه دوكا. بالمقابل الكلام ذو شجون، بالمقابل دوكا كاين، احنا يقولوا واحد المثل، كاين اللي توكلوا عام وما يعشكش يا ودي، مش ما يعشكش، ما يعطيكش كاسك عوض، يعشيك الا هضرنا على العشاء والله موسو 40 ما يعطيهولك، تقول له جيب لي، ما يقول لك العين اليوم ما جاتش. كاين اللي تحسن اليه 1000 سنه ما يشدها لكش، نهار باك تقول له لا، يشد لك هذيك تاع اللي قال لي اللي قلت له لا يا ودي 1000 سنه وانا نعطي لك. بصح 1000 سنه هذيك وحدها، وهذيك قلت لي لا وحدها. يا ودي بصح عطيت لك شحال وانا نعطي، وهذه قلت لك لا. بصح انا نهضر على هذوك ما تحسبهمش كاع، ماشي داخلين في الحساب، حسب لي هذيك مشكل. شوف كي كعب بن مالك لما يقرا رساله ملك الغساسنه يقول له واحد عندك وزير، المدينه كاع انقطعته 50 يوم، 50 يوم، شهر و20 يوم، 50 يوم واحد ما يهضر معاه، واحد تتوسوس تدخل في خطر البال. وش يقول له ملك الغساسنه؟ وش يقول لكعب بن مالك لما قرأ الرسالة؟ بزق أكرمكم الله، بزق على الرسالة، بزق عليها ومزقها. قال له والله لجوار رسول الله خير من جواري. اقعد مع رسول الله هو بعيد عليا ما يهدرش معايا، خير من عندك وزير، خير من عندك وزير. الشافعي كان يقول لا تسقيني كأس الحياة بذلة بل بالعز واسقني كأس الحنظل، كأس الحياة بذلة كجهنم وجهنم بالعز أطيب منزلي. الشهيد شوف بعد 50 يوم، نهار 50 يوم تهتز السماء وتعلن حالة الطوارئ، وتجي التوبة تاع سيدنا
كعب بن مالك والثلاثة، وينزل قرآنا وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. شوف ذاك التعبير القرآني رباني، شوف الأرض المساعد تاعها ربي يشهد لهم باللي ضاقت بهم الأرض ولا تقدرها في البلد، حتى إذا ضاقت بهم الأرض بما رحبت وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا. سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله. شوف سيدنا عمر وسيدنا سعد وسيدنا طلحة لما نزلت البراءة ولاو يجريوا ولاو يعيطوا لكعب بن مالك ويقول له يا كعب لقد نزلت توبتك، يا كعب لقد نزلت توبتك. سيدنا كعب وين كان فوق السور، كي نزلت التوبة تاعو كان فوق السور قاعد. سيدنا كعب يقول كنت فوق جدار، يقول لا أدري كيف نزلت، بمعنى كيف صوتها كيف نقز مش عارف كيسمع النداء لقد نزلت توبته، يقول لا أدري كيف نزلت مانيش عارف. رضي الله تعالى عنه. هذا هو الصدق. اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة، اصدقوا إذا حدثتم. نواصل إن شاء الله تعالى الخمسة الأخرين الجمعة القادمة بإذن الله تعالى. يا رب يكتب لنا الحياة وطولنا إن شاء الله تعالى. اللهم ارفع عنا الغلا والوباء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. كاين واحد الإنسانة هي من سطيف طلبت مني الدعاء. هذه الإنسانة راهي مغبونة، الغبينة نتاعها مع زوجها وهي مهمومة مع زوجها. عندها زوجها كما حكيت لي عيالها الكراوي، الكراوي عياهم منها، بمعنى عياها في جسديا ذهنيا فكريا، عياها مسكينه، عيات مسكينه هذه الانسانه، بمعنى وتتاسف لما تشوف واحد الازواج هكذا ما كيما تقول انا والله مسكينه هي تحكي لي، انا والله ما قدرتش نقولها لا صبري اي صابره، ما قدرت نقولها لا كيما لقيتش كيفاش نقولها الكلام اللي يقول ما لقيتش العباره ما لقيتش، بمعنى الصابره فوق حدها وفوق جهدها. تلقى سبحان الله العظيم بعض البشر والله تتعجب في الخليقه تاعهم، تقول هذا بنادم، هذا انسان، هذا بشر، هذا مسلم، هذا يعرف ربي، هذا يخاف ربي، هذا تتأسف. احباب رسول الله السيرك، صحاب السيرك السبع رباوه ينقزوا على يقولوا نقز من السبع الفيل رباوه ردوا الفيل يفد رجله. احنا ما قدرش الاسلام يربينا، ما قدرش الجامع يربينا، ما قدرش رمضان يربينا، ما قدرش القران يربينا. ربوا السبع، الغرب ربوا السبع، ربوا النمر رباوه، ولاو يهضروا مع النمر حيوان شريف، يقولوا روح منا يجي منا، يقولوا خمس معاه، وبنادم الاسلام ما زغد منه والو. ان شاء الله ربي يصبرها، ان شاء الله ربي يقويها، ان شاء الله ربي يعينها، ان شاء الله ربي يكون معاها، ان شاء الله ربي يفتح لها قلبها ويكبر لها قلبها، الله يوسع الخواطر. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم. صفي اسمع